السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا انتوا عارفين بالطريقة اللي احنا واقفين بيها ديت يبقى احنا كده هنعمل والرصة دي تحدي. هنعمل تحدي، والتحدي طبعا اللي انتوا عارفينه تحدي بهدلة. وهو احنا على فكرة احنا مرة اللي عملناه انا ومحمد قبل كده كنا في الجنينة وكان على سوالمة. المرة كنا دي عاملينه بقى في الجنينة اللي هي بتاعت بره اللي على الطريق ديت، وكنا عاملينه على شاورما وعصير وكده، وكان بس اللي بره. دلوقتي بقى هنعمله في الجنينة بتاعت البيت. الحمد لله اللي احنا عندنا جنينة في البيت عشان بالظبط. علشان ما حدش من السلع يسوفنا. انتوا عادي، انتوا تسوفونا عادي، انما اللي في السلع لا. المفروض يا جماعة ان فكرة التحدي اللي احنا التلاتة هنعمل طوبة لا مش طوبة طوبة ولا مص. لو احنا اتنين احنا كنا عاملين ساعتها، كنا اتنين انا وانت بس، علشان كنا عاملينها طوبة هقول لك يعني مثلا لو انا عملت طوبة وانتوا الاتنين عملتوا ورقة، انتوا الاتنين زحلقتوني، انا اللي هجلي وانتوا الاتنين اللي هتاكلوا. تنفع برضه على فكرة. ده انا هي من رأيي فكرتها من كده. رأيي دي. بس دي احسن، دي احسن عشان دي بتخلص، لان ممكن نطلع طوبه انت مقص وهو ورقه وبعدين بقى نعمل ايه؟ هنفضل نلعب؟ لا طب يلا بس فهنخليها كده. يلا يلا. جاهزين؟ جاهزين. يلا واحد اتنين تلاته. بس خلاص يلا خلاص انت وربنا ما كملت الجناح. اختلفتها. يلا واحد. يلا 1 2 3 اجلوا. ايه ده؟ انا ومحمد. ايوه بس خلاص يلا. يا ابني سيبها يا ابني، دي بطيئه في الاكل دي يا ابني، دي يلا. بطيئه جدا. واحد اتنين تلاته. واحد اتنين تلاته. يلا الله. ده احنا ده لو جايه بالترتيب مش هتبقى كده. خلاص يا حبيبي نزل نزل. خلاص يا طفل. لا ده ده ما حلش، بالتالي ده من كله. يلا واحد اتنين تلاته. واحد، انا اقول واحد اتنين تلاته دي على طول ان نتحرك. ماشي، واحد اتنين تلاته. واحد اتنين تلاته. واحد اتنين تلاته. اجلوا. يا رب عايز بقى اكل بقى. ده انت حشرت اكل قد كده ببقك، ده لسه بيمضغ في الاكل. يا ابني اختك بطيئه يا ابني، سيبها شويه يا ابني، غلبانه ما بتلحقش تاكل. واحد اتنين تلاته. اجلوا. ايه ده بقى؟ ده لو بجري على اكل عيشي مش هيحصل كده، انا فعلا بجري على اكل عيشي. يلا واحد اتنين تلاته. ايه ده؟ انتوا متفقين مع بعض ولا ايه؟ متفقين؟ لسه ما خلصتيش؟ الاكل محشور في بقك. يلا يا حبيبتي يلا. يلا واحد اتنين تلاته. والله انتوا شكلكم متفقين مع بعض. انا حاسس بغدر منكم. واحد اتنين تلاته. ده انا هاكل وربنا. ايه ده؟ خلاص يلا دخلنا اتكلمت. الطحينه طعمها جامد اقسم بالله. ايه ده؟ لا ديت خم. 1 2 3 يلا هسلم. بس خلاص يلا نزلي نزلي. واحد. ايه يلا. بنعفط. انا ما حركتش ايدي اصلا، بس يلا. خلاص يلا. 1 2 3 اجلوا. اقسم نزول اكتر واحده جالها اكل كتير. ندوق بقى التسكن دي يا جماعه. لحد دلوقتي. طبعا سوسي تحفه. بس يلا.
يلا 1 2 3. يلا عمار. برو. عمار يعني بقاله كتير ما كانش فاهم. هيفترس الاكل. ده بيشرب. ده غبي. جاي لك يا عمار. سيب يا حبيبي. تاكل رز وميه. يلا يلا 1 2 3. ايه ده؟ انت فراخ بقى يا جماعه بقى، يا نهار ابيض. بصوا مشويه جامد قوي وكي. يا عم اجلي ياض يا بلد. بس خلاص كفايه. يلا 1 2 3. يلا اجري. هو عارف هو عارف. ماشي. هنعدي بس انت بس ما اكلتش. 1. ايه ايه ده؟ ده؟ يلا 1 2 3. ربنا يخليكم. مش عارف يعني نجار بقالها كتير ما كلتش. يلا 1 2 3. 1 2 3. الله يخليكم. والله العظيم هو عارف احنا هنعمل ايه. خمام. خلاص يلا 1 2 3. يلا اجروا. نتمشى بقى عشان ايه؟ الاكل لسه في بقي. انت نصاب، تعالى هنا يا حبيبي. بس يا عيني هتعيط يا عيني، سيبوني شويه. خلاص. لا كلها يا عيني يا عيني. يلا 1 2 3. ايه ده؟ لسه يا حبيبي. 1 2 3. 1 2 3. اقسم بالله تفصى تفصى. انتوا باصين لي فيها صح؟ حظها تاكلها على فكره. نصيبها. الواد ده بيجري بجد، الواد ده بيجري بجد، مش عايزك تاكلي. يلا 1 2 3. يلا اجري. هتفرس. بس ده خلاص. بياكل رز. انا ما شفتش حد كده. انتوا قلفان من الفراخ؟ 1 2 3. ده هياكل تاني. مش هيعرف ياكل اصلا الاكل اللي في بقه. بس خلاص 1 2 3. ده دخل على الاكل. انت يا دي انت ايه؟ بس خلاص طب يلا 1 2 3. الواد ده نصاب. تفس. بس 1 انا لسه 1 2 3. ايه ده بقى؟ 1 2 3. يلا يا عمال اجلي عليه اجلي عليه كتس عليه. بس ستوب. يلا 1 2 3. 1 2 3. بس خلاص. ايه ده؟ 1 2 3. 3.
انا ما لعبتش. انت ايه ده؟ العاب انجزي. 1 2 3. هو على فكرة انتوا الاتنين خمامين. انت بتوقفيني. الواد ده غبي والله. ده بيشرب ميه. يلا 1 2 3. 1 2 3. 1 2 3. يلا اجلو. بس يلا. 1 2 3. 1 2 3. يلا 1 1 2 3. 1 2 3. ايه اجلو. انا رفعت ايدي انتوا نزلتوها. يلا 1. يلا خلاص. ازاي؟ 1 2 3. البت دي كده نصاب. كنت بتاعت الفلخة. انت بس ايه خلاص. باصص لي فيها؟ يلا. بص على ايدك يا عم. 1 2 3. ايه واحد قول واحد 1 2 3. لا يا حبيبتي 1 2 3. 1 2 3. اجلو. البت بعوض اللي كلوه. مش قادرة. لا بس. مش قادرة بجد. ماشي يلا 1 2 3. 1 2 3. لا ده كده بقى استعراض بقى. انت كده متفقه مع الحظ. يلا 1 عايزين تخسروا تاني؟ 1 ما زهقتوش؟ يلا واحد اتنين تلاته. 3. لا ده كده في حاجه. انت انا متفق معاه. اكل على مهلي بقى. يلا 1 1 2 3. واحد اتنين تلاته. الحمد لله الحمد لله. بس ما تجري انجزي. والله هاكل. واحد اتنين. يلا 1 والله الفراخ طعمها جامد. 1 2 3. 1 2 3. ايه ده؟ يلا 1 2 3. 1 2 هو 3. ايه ده؟ 1 2 3. اجلو. البت دي والله بص اكتر واحده هي اللي جه عليها الحظ. ايه ده؟ هو انتوا كلتوا من حتة الفرخة بتاعتي كمان؟ التفاصيل دي. بس يلا 1 1 2 3. بس يلا. يلا يلا 1 2 3. اجروا اخيرا. يلا 1 2 3. تطفس يو تطفس. إيه ده؟ هو اللي كسب. هو اه ستوب. واحد اتنين تلاته. اجروا. برضو يلا 1 2 3. ايه اجروا. ده؟ انت كنت مفكر لها انا حاسس ان انتوا بتبدلوا بقى مع بعض. انت شويه وهو شويه. ما هما الاتنين اللي بيبقوا قريبين من بعض دولت
تحس كده بص والاتفاق كده من ورا لورا. ما اتفقناش على حاجة والله. يلا 1 2 3 1 2 3. ايه بقى دي؟ والله كنت عايزة انزلها. انت الاثنين عزلت. هي عملت كده عومتها. لا طب يلا 1 2 3 1 2 3. انت بت... واحد اتنين تلاتة 1 2 3. ستوب. خلاص 1 2 3 يلا. زمانها دلوقتي مزقططه. واحد اتنين تلاته. اجروا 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 اجروا. يلا 1 2 3 1 2 3. الله يخليكم. بس ستوب. يلا طب يلا 1 2 3. انا لسه ما عملتش. 1 2 3. لا ما تعوريش. يلا 1 2 3. والله ما عارفة اكل ايه. على فكرة انا سمعت. وانا برضه 1 انا عايز اشرب ميه. يا جماعه بصراحه احنا شبعنا، احنا مش هناكل. انا شبعت كده. 1. كده التحدي بتاعنا هيكون خلص. عايزين نعرف بقى منكم مين اكتر حد جه عليه مرات كتير. مرات كتيره اللي هو ياكل بجد. يعني لو انتوا خدتوا بالكم منها قولوا لنا في الكومنتات مين اول واحد، يعني اكتر واحد خد عدد مرات كتير كل، مين التاني، ومين اللي هو حظه كان وحش التالت اللي هو مكلش كتير. ونشوفكم على خير. ومع مع السلامه. مع السلامه.